سلام، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نشرح لكم ولا غادي نوريكم كيفاش تتعلم اللغة الإنجليزية، وغادي نعطيكم بعض الطرق للتعليم. تعلم راسك براسك اللغة الإنجليزية. أول طريقة اللي كنت كنديرها أنا بزاف من نهار تعلمت لونجلي، نبدا لكم أنا براسي. أنايا تعلمتها غير راسي، كانوا كيقراو عليا في المدرسة، ولكن نقدر نقول لكم بلي 80% ديالي أنا تعلمتها. من بعد دخلت منين تعلمتها في المدرسة، تعلمت غير الأزمنة، هما اللي عاونوني بزاف. الطريقة الأولى هو أنه خص يكون عندك واحد المذكرة. إلا ما كنتيش كتحب تكتب، كاينين نوتس، كاينين في التليفون، كاين مذكرة تقدر تكتب فيها هادشي اللي غنقولك. أولا تشد مذكرة، وأي كلمة بانتك بالإنجليزية غادي تكتبها، وغادي تمشي إلى عندك جوجل تراديكسيون ولا عندك ديكسيونير، أي كلمة تعلمتيها كتبها، أي كلمة شفتيها وما فهمتيهاش قلب عليها وكتبها. هكا غادي يولي عندك واحد المعجم، ولا عندك نهار بنهار غادي تولي تعلم كلمة بكلمة بكلمة بكلمة، حتى كتلقى راسك كتشوف شي مثلا غير تكست، كتشوفو شي فقرة مكتوبة بالإنجليزية، كتولي كتقول مع راسك أو هاد الكلمة عرفتها وهاد الكلمة عرفتها، كتولي تفهم المعنى غير من الكونتكست، كتولي تفهم المعنى متاع التكست غير من الكونتكست. بغيت نقول هذه الطريقة الأولى، مذكرة، أي كلمة بنت إنجليزية ما فهمتيهاش تقلب عليها وتكتبها، تكتب المعنى ديالها. أي كلمة تعلمتيها كتبها، وتلقى راسك عمرتي مذكرة بالكلمات. الطريقة الأولى. الطريقة الثانية، الاستماع إلى الأغاني الإنجليزية مع الترجمة باللغة العربية. لماذا؟ هكا غادي مني تقلب على شي أغنية مفضلة عندك ديال شي مغني مفضل عندك ولا عندكي، وغادي تولي تقرا كلمات بالإنجليزية مع الترجمة من التحت. علاش هكا؟ باش حتى انت تولف تهدر بها، مثلا غير تحاول انك كلمة جوج كيف ما كيغني المغني تتغنى، باش يولي عندك واحد السلاسة في النطق. هذه الطريقة الثانية. ودخل في الطريقة الثانية داخله فيها حتى واحد طريقة أخرى، وأنه الأفلام. إذا كنتي محبي مشاهدة أفلام أمريكية أو مسلسلات أمريكية، تقدر تشوفهم مع الترجمة من التحت، وحتى العناوين، مثلا شي عنوان بالك ديال شي فيلم، العنوان ديال شي مسلسل، قلب عليه فهمو. محدك انت كتشوف داك الممثل كيهضر بهاديك اللغة، انت باغي تفهم مع الترجمة، تتولف على ديك اللغة، ما كتولي تجيك شي حاجة غريبة، كتولف حتى في ودنك تتولف. الطريقة الثانية. الطريقة الثالثة التي أنصح بها كثيرا هو شراء كتب باللغة الإنجليزية، ومحاولة مع نفسك أنت أو أنت أن تجبر نفسك على قراءة الكتاب، وخا مع صعوبة أنك ما كتفهمش لونجلي. علاش؟ مثلا بديتي بشي كتاب شريتيه فيه شي صفحات 150 132 لا يهم عدد الصفحات، أتبدا من الأول، تبدا من العنوان، ترجم، كتب في المذكرة السطر الأول، الكلمة الأولى، كتب حتى مثلا خديتي غير فقرة وبديتي كترجم كلمة بكلمة بكلمة، وعاودتي قريتيها بالترجمة ديالها، وليتي كتدرب ديالها كل نهار. وقت ما عندك فراغ، ماشي ضروري كل نهار، وقت ما عندك فراغ تلقى راسك أتعاونك بزاف في الكتابة، أتعاونك بزاف في الكتابة، حين القراءة مهمة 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 بزاف في تعلم الإنجليزية. كما قلنا، الطريقة الأولى كتابة المصطلحات أو الكلمات اللي ما كتفهموش، هكا غادي يولي عندك معجم. ثانيا، استماع الأغاني بالإنجليزية مع الكلمات مترجمة باللغة العربية، أو
مشاهدة أفلام أو مسلسلات أمريكية. الطريقة الثالثة قراءة كتاب باللغة الإنجليزية رغم الصعوبة مع الترجمة لكل كلمة. علاش قلت لكم الطرق ثلاثة بالضبط؟ حيت كل طريقة عندها الهدف ديالها. الطريقة الأولى اللي هي كتابة المصطلحات هو أنه غادي يولي عندك واحد المعجم وغادي ينفعك بزاف في المستقبل ملي تقرا شي حاجة، تعاونك حتى في القراية إلا كنتي كتقرا مزال في الباك ولا في السيزيام ولا السانكيام. الطريقة الثانية هي غتولي عندك واحد القدرة ديال الاستماع جيدة، listening، كيتسمى listening. تولي عندك واحد القدرة استماع جيدة أنك تولي تسمع وتفهم في نفس الوقت بلا ما تحتاج، ما غاديش تولي عندك واحد الصعوبة أنك راه كتسمع ولكن ما كتفهمش كلمة كلمة لا، ودنيك كتولي للصغر. والطريقة الثالثة اللي هي القراءة، لأنه تعاونك بزاف، تساعدك باش تولي تكتب باللغة الإنجليزية، وتعاونك حتى لو كنتي كتقرا في الباك تكتب في writing expression écrite أو production écrite. هاد الثلاثة ديال الطرق اللي قلت لكم تقدروا تطبقوهم وإن شاء الله يكون خير. ما تخافوش، راه هاد اللغة هادي أنا كنعتبرها من عندي أنا من أسهل اللغات. أنا كنتعلم دابا اللغة الكورية، منعرفش ليكم شحال صعيبة. هاد اللغة الإنجليزية كتعتبر من أسهل اللغات اللي كاينين في العالم من ناحية الغرامير ومن ناحية إكسبرسيون إكريت، حتى في الكتابة سهلة، من ناحية حتى في الهضرة في كلشي زوين. وخصكم ديروا بالكم بلي هاد اللغة هي أكثر تكلم وتحدثا في العالم. حتى مشيتي شي دولة حتى مشيتي شي دولة تولي تهضروا بالإنجليزية، وعند آفاق كتيرة حتى في سوق الشغل. خويا كنتمنى لكم التوفيق